سلام، ان شاء الله كامل تكونو بخير و تكونو en très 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 bonne santé يا ربي. قبل ما نبدا la vidéo نقولكم صحة عيدكم وكل عام وانتم بالف خير. La vidéo هذه راكم شفتوا déjà le titre، normalement على بالكم le vlog تاع العيد كامل واش درت كامل في la journée. هنا وريت لكم الحنة في ليلة العيد كيما على بالكم كامل نديرو. انا وحده ما نحبهاش mais على جال الفال درتها هكا برك. هنايا صباح ربي بروسيت سناني غير ما نض صباح ربي هكا راكم تعرفوا، درت my skin care هكا برك باش غير نصور تكبيرات، parce que لو كان زعما وريت لكم كلش وقعدت غير نصور على بالي بلي يجوزوا عليا كاع هاد les détails genre راطيهم. صورت لكم هنايا كي كان يكبر المؤذن، voilà دوك تسمعوا، نخليكم شوية مقاطع هكا صغار. غير ما كملت رحت وجدت قهوتي، هما كامل كانوا شربوا راحوا يسيقوا. enfin بزاف اللي راح يستغربوا بالك mais حنايا نسيقوا صباح ربي هذيك المسحة خفيفة même نكونوا درنا nettoyage في الليل. قلت لكم هما كملوا، انا مع التصوير راكم تعرفوا journaliste نصور بزاف الله غالب على جال les vlogs باش نحطهم، تسمى سبقوني. ايا هنا je prends mon café، الله الله بالتشاراك تاع ماما المسكر والبنيون اللي ما يتشبعش صراحة، grave grave بنتو ولا اروع. هنايا وريت لكم صالون كيفاش خملاتو ماما، رداتو يشعل شعيل يلمع. درت désodorisant، pourtant واحد ما يجينا mais لازم genre ال vibes تاع العيد هذا هو في النقا وفي راكم تعرفوا في اسمه في القهوة توجدوها حتى ما يجيكم حتى واحد، genre هذا هو الصح، ماشي لازم يجوا parce que حنا نروحو عندهم le premier jour. دوك نوري لكم كلش. après هنايا حددت الجبة تاعي تاع العيد. لو كان نقول لكم هاد الجبة باللي شريتها ليلة العيد ما كنتش كاع حسبت لها وما كنتش كاع دايرة في راسي انه حنا عيد، parce que ما شريتش من الاخر، ما شريتش. genre انا انسانه بزاف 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 رمضان يتعبني، تسمى le mois تاع le رمضان كاع شغل كنت عيانه ما كنتش نخرج، وحنا من هذاك النوع اللي في الليل ما يخرجوش. بكري كنا كاين شوية هكا سهرات، دوكا خلاص كلش. على كل حال واش نقول لكم، مزيان لي كتب لي ربي انه نشري هاد الجبة. et même تاني كنت شريت حوايج العيد، دوك نوري لكم le tout. La vidéo مازالها طويلة شوية، سيت نطولها لكم le maximum. وريت لكم الاجواء هنايا. Voilà انا درت ال vibes وحدي ما استحق حتى واحد، genre vraiment genre ملي نط وانا فرحانة، ملي نط وانا نصور. هاي ليك الجبة بوختي، شوفوا الله الله elle est simple قلت لكم بصح شابه. درت لها شوية مكياج هكا، حكمت شعري درت له tomate من اللور، وهنايا كانت ماما طيب درنا طعام بالدجاج الله الله. Pourtant انا ما نحبوش mais كانت obligée عليا ناكلو sincèrement parce que ما لقيتش ناكل. انا نحب الرشته اللي يعرفوني تاع الصح. هنا ما صورت لكمش la vidéo بالعرض parce que بزاف عليا، صورتها غير بالطول في اسمه في تاع الانستغرام هادي. ايه هنايا شوفوا الله الله حوليك ال outfit تاعي تاع العيد كي جينا رايحين عند رماني. درت البارفان تاع Garance Mino بزاف بزاف senteur تاعو هايل، du caramel هكا on dirait راكم طيبوا في ال gâteau. J'ai porté هاد العباية en ماشي روج، هادي في اللون ال burgundy اللي بزاف بزاف دار حاله، كان tendance هاد العام مع le petit sac هذاك blanc. لبست معاه تاني le pantalon gris، شغل ال gris بزاف بزاف خرج عليه روعه. قلت لكم تنسيقات هادو درتهم la dernière minute. Après رحت عند رماني هنايا، ما حبيتش نصور بزاف parce que genre جايين من هادوك النوع اللي يقولوا لي حطي تليفون et tout. ايه هنايا غير دخلت للدار لبست الجبة تاعي deuxième épisode deux هادي. Voilà درت البارفان تاعي هادي sais pas واش اسمها parce que جابوها لي cadeau deuxième، mais ريحتها ما عجبتنيش، يعني شغل تروح تمتم. Sinon تاع Garance Mino عجبتني j'adore، كنت حابة نجيب la واسمها la verte، هيا شريت هادي. هنايا جيت وريت لكم الجبة تاعي كيفاش جاتني الصفرا، parce que لبست une autre في الليل كيما وريت لكم. ومن بعد طيبت ماما بيتزا، شغل قالت لي في خاطري، قلت لها ديريها مالو. كانت شاطرة déjà اصلا هي ماما، الله يبارك، خمسة وخموس عليها، كل صباع بصنعه صراحه. هاي تعلم فيا وراح نتعلم، ne vous inquiétez pas، تسمى راح نولي طيابه كيما هي شاف ان شاء الله، pourquoi pas. واحد ما زاد معلم. ما انا كي طيبت الشربه هذيك خطره قاعدة غير نزوخ عليكم في les stories، حطيتها partout من كثرت حبيتكم تشوفوها. من بعد هنايا صورت لكم بريوش تاني اللي كانت دارتو. bon، انا ما صورتش la recette، صورت لكم غير هكا à peu près la journée كيفاش جازت، un mini vlog تقدروا تقولوا. après تعشينا ال mini pizza هذيك، voilà، mini pizza دارتها هي، قالت لي كولي انتي. هيا هنايا مسحت شوية ال couloir. وهذه la vidéo تاع اليوم، j'espère تكون عجبتكم.